الله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبعفوه تغفر الذنوب والسيئات وبكرمه تقبل العطايا والقربات وبلطفه تستر العيوب والزلات وهو الذي أمات وأحيا ومنع وأعطى وأرشد وهدى وأضحك وأبكى وهو الذي خلق فقدر وشرع فيسر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جعل بيته مثابة للناس وأمنا وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى والنور التام والموعظة الحسنة على فترة من الرسل وقلة من العلم وضلالة من الناس وانقطاع من الزمان وأرسله خاتما للأنبياء والمرسلين ورحمة للعالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. وقال تعالى والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم ما عمل ابن آدم من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، إن العيد من شعائر الإسلام العظيمة الظاهرة، وإن من حكم العيد ومنافعه العظمى التواصل بين المسلمين والتزاور وتقارب القلوب وارتفاع الوحشة وانطفاء نار الإحفاد. وإنه يوم المناجاة ويوم المباهات ويوم الذكر والدعاء، يوم الشكر والثناء، يوم النقاء والصفاء، يوم إذلال الشيطان وأعوانه، ويوم غيظ إبليس الملعون وأحفاده، ويوم وحدة المسلمين العظمى. وهذا يوم عظيم يجتمع فيه المسلمون من أجناس الأرض على اختلاف ألسنتهم وألوانهم واختلاف لغاتهم وأوطانهم، وكلهم مسلمون لرب واحد يعبدون ولرسول واحد يتبعون ولقبلة واحدة يتجهون ولكتاب واحد يقرؤون. فهذه وحدة عظيمة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. فيا أيها المسلمون، احفظوا الله في فروضه وحدوده وعهوده يحفظكم في دينكم وأموالكم وأنفسكم. كونوا مع الله يكن الله معكم في حلكم وترحالكم، في حركاتهم وسكناتكم، في يسركم وعسركم، وفي قوتكم وضعفكم، وفي عناكم وفقركم. جاهدوا أنفسكم بالنصيحة والحكمة والموعظة الحسنة، واجعلوا هذه الأيام أيام العيد فرحا لا ترحى، أيام اتفاق لا اختلاف، أيام السعادة لا الشقاء، أيام حب وصفاء لا بغضاء ولا شحناء. تسامحوا وتسافحوا، توادوا وتحابوا، تعاونوا على البر والتقوى لا على الإثم والعدوان. اللهم تقبل منا واجعلنا من المقبولين، وارزقنا الإخلاص في القول والعمل. وصل اللهم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك وبر رؤوف رحيم. الله أكبر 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 لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الذي هدانا لدين الإسلام وفضلنا بالضحايا والمناسك على سائر الأجيال والأديان، وله الملك وله الحمد، لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صاحب الجبين الأنور والوجه الأزهر والمقام الأكبر، وأكرمه الله بنهر الكوثر، أفضل الخلائق الذي سن لنا الأعياد. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أمة الإسلام، نحن في ضيافة الرحمن في هذا الأغر الذي هو أعظم أيام العام، يوم عيد الأضحى المبارك. لبينا نداء الله تعالى فأممنا مصليات الضاحين وعمرناها بالذكر والتسبيح والتحميد والتهليل والتكبير. وبعد أداء الصلاة نيل التقرب بالأضاحي اقتداء بخليل الرحمن إبراهيم عليه السلام، وتأسيا برسول سائر الأزمان محمد بن عبد الله حبيب الرحمن، وامتثالا بقول المنان فصل لربك وانحر إن شانك هو الأبتر. فيا أيها الناس، إنما الأعمال بالنيات وإنما الأعمال بالخواتيم، فأخلصوا النيات والأعمال لله الذي خلقنا فهدانا لدين الإسلام وأعطانا كل ما نحتاج إليها في شؤون الإسلام، في شؤون حياتنا وأعمالنا. وسمنوا ضحاياكم فإنها على الصراط متاياكم، فطيبوا بها نفسا أيها المضحون، ولا تنسوا إخوانكم من أهل العفاقة والعوس بأن تصلوهم بثلث أضحياتكم. وقال الله تعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قال الله عز وجل في محكم كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم ربي وسعديك، صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وما سبح لك من شيء يا رب العالمين، على سيدنا محمد بن عبد الله خاتم النبيين وسيد المرسلين وإمام المتقين ورسول رب العالمين، الشاهد البشير الداعي إليك بإذنك السراج المنير، وعليه السلام. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأصلح ذات بينهم ووحد صفوفهم وأجدهم وقوهم بنصرك الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، واجعلنا ممن يقيم حدوده، ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده، يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. وانصر اللهم إخواننا المجاهدين المظلومين في فلسطين وسوريا وكشمير وبورما وباكستان، اللهم انصرهم أينما كانوا. اللهم انصر المجاهدين في غزة وفلسطين. اللهم حرر المسجد الأقصى من بين أيدي الظلمة والجبابرة من اليهود والإسرائيل الملعونين، يا جبار السماوات والأرضين، يا مالك كل شيء، يا رب إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ويوسف. إن إسرائيل وأعوانهم دمروا ديار المسلمين في فلسطين ومساجدهم ومدارسهم، وطفوا في بلادهم فأكثروا فيها الفساد، وطغوا في بلادهم فأكثروا فيها الفساد. اللهم يا ربنا فصب عليهم صوت عذابك. اللهم أهلك إسرائيل اليهود ومن معهم من الأحوان، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم سلط عليهم دابة من دوابك، وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم إنا ندرأك في نحور كل كافر وكافرة، وندرأك في نحور المشركين والمنافقين والجبابرة يا رب العالمين. اللهم إنا ندرأك في نحور الذين يمكرون لإفساد الملة البيضاء ويسعون في تخريب باكستان وبلادها وقواتها وأعوانها من اليهود والنصارى والهنادكة ومن حذا حذوهم، واجعل بأس دول الكفر بينها وأشغلهم في أنفسهم عن المسلمين يا رب العالمين. اللهم اختم لنا منك بخاتمة السعادة أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر، الله أكبر الله أكبر، الله أكبر الله أكبر، الله أكبر الله أكبر،
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.